بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. يخبر سبحانه وتعالى عن حال هؤلاء المشركين الكافرين المعاندين، وأنهم بلغوا في الضلال كل مبلغ. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. وإذا ذكر الله وحده سبحانه وتعالى أنه المستحق وحده للعبادة، وأنه رب العالمين وخالق الخلق أجمعين، ومن بيده ملكوت كل شيء وإليه يرجع الأمر كله، وأنه لا يستحق العبادة إلا هو سبحانه وتعالى، اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. الذين لا يؤمنون بالآخرة من هؤلاء الكفار المشركين اشمأزوا من توحيد الله تبارك وتعالى كل اشمئزاز. ومعنى اشمأزت يعني كرهت ونفرت وابتعدت عن هذا، وذلك أنهم كانوا يرون أنه يعني منتهى الجنون وقلة العقل وعدم الفهم أن يعبد الله وحده لا شريك له، وأنه كيف تترك هذه الآلهة الكثيرة التي يعبدونها وهي تراث آبائهم وأجدادهم وهي معظماتهم وآلهتهم، وهي كذلك ما يرونه أنه التي تجلب لهم ما هم فيه من نفع وتبعد عنهم الضر. ولذلك قالوا أجعل الآلهة إلها واحدة. إن هذا لشيء عجاب. يعني عندهم إن هذه القضية أنه لا يعبد إلا الله وحده لا شريك له، وأنه تترك عبادة هذه الآلهة المعظمة عندهم والتي ورثها الأبناء عن الآباء، هذا أمر عندهم خارج عن المنطق وعن العقل. فلما يذكرون بأنه لا يعبد إلا الله وحده جل وعلا خالق السماوات والأرض خالقهم وفاطرهم يشمئزون من هذا كل الاشمئز وينفرون من هذا كل النفور. وإذا ذكر الله وحده سبحانه وتعالى أي أنه لا تحل ولا تجوز ولا تصح العبادة إلا له وحده إذ هو المستحق وحده للعبادة بما أنه رب السماوات والأرض. قال جل وعلا: اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. كرهت وأبغضت هذا كل البغض. وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. أما إذا ذكر الذين هم من دون الله غيره من هذه الآلهة المدعى إذا هم يستبشرون، يفرحون يستانسون ويرون البشرى في هذا، وأن هذا هو الخير، وأن هذا هو الحق، وأن هذا هو الصواب. فأي ضلال أكبر من هذا، وأي عمى عن الحق أكبر من هذا، وأي نفور من الحق وتمادي في الباطل أكبر من هذا.
قال جل وعلا: قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. يعني عندما يكون الأمر على هذا النحو فيجب للعبد أن يستسلم الله تبارك وتعالى، وأن يدعوه جل وعلا وحده، وأن أن يدعوه أن يثبته على الدين، وأن يأخذ به طريق الحق المستقيم. فإن هؤلاء الذين ضلوا وعموا عن أبين الأمور وأظهرها وأشهرها وأعلاها توحيد الرب تبارك وتعالى وأنه وحده المستحق للعبادة، عموا عن هذا واتخذوا آلهة لهم يعبدونها من دون الله، وأحبوا هذا الحب وكرهوا التوحيد هذا الكراهية. أي ظلمة وأي ضلال أعظم من هذا؟ قل اللهم دعوة إلى الله تبارك وتعالى فاطر السماوات والأرض، يعني يا فاطر السماوات والأرض، فاطرها منشئها، الذي بدأ خلقها سبحانه وتعالى. فاطر، تقول العرب فطرت هذه البئر، يعني أنا الذي شققتها. فالله هو الذي شق السماوات والأرض من بداية الخلق سبحانه وتعالى، هو الذي أنشأ مادتها من العدم سبحانه وتعالى وهيأها على هذا النحو. فالمادة، مادة السماوات والأرض، الله هو الذي خالقها سبحانه وتعالى، الله خالق كل شيء، وكذلك صانعها على هذا الوجه الجميل هو الله تبارك وتعالى. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، يعني يا عالم الغيب والشهادة. الغيب كل ما غاب عنا يعلمه الله تبارك وتعالى، لأنه لا يغيب عنه شيء. فكل ما غاب عن المخلوق الله يعلمه، وكل مخلوق يعلم شيء ويغيب عنه شيء. يعني ما تحت سمعه وبصر المخلوق يعلمه، وما هو وراء الحجب لا يعلمه، والزمان حجاب، وما وراء الزمان لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى. فالملائكة لا يعلمون إلا ما علمهم الله تبارك وتعالى، وقد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. الذي تعلمنا إياه نعلمه، والذي لا تعلمنا إياه لا نعلمه، وكذلك كل الرسل، كل الأنبياء، كل الخلق. فالله عالم الغيب، عالم ما غاب عن كل مخلوقاته يعلمه الله عز وجل، ولا غيب عنده. ما في كل في كل السماوات والأرض وما من غائبة وما من غائبة في السماوات والأرض إلا في كتاب مبين. فالله لا يعزب عن علمه صغير ولا كبير من كل خلقه جل وعلا. والشهادة ما نشهده، كل ما يشهده المخلوق يعلمه الله تبارك وتعالى. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. أنت أيها يا ربي يا فاطر السماوات والأرض تحكم بين عبادك كلهم فيما كانوا فيه يختلفون، في الذي يختلفون فيه. ولا شك أن أعظم ما اختلف فيه العباد شأن توحيد الرب تبارك وتعالى، وبالتالي سيكون الفصل في من عبد غير الله تبارك وتعالى ومن عبد الله تبارك وتعالى وحده، الفصل فيه، وهذا من خلاف العباد. فالقضية الأساسية التي اختلف فيها العباد في توحيد الله تبارك وتعالى: أهل الإيمان وحدوا الله تبارك وتعالى، عبدوه وحده لا شريك له من الرسل والأنبياء وأتباعهم، وأهل الشرك عبدوا كل اتخذ له إلها أو أكثر من دون الله تبارك وتعالى. فهذه القضية الأساسية، هذه حكمها إلى الله تبارك وتعالى. الله سيحكم من عباده فيما كانوا فيه يختلفون من هذه القضايا الكبرى ومن كل شيء صغير، حتى الأمور الصغيرة من الخلاف في كل شيء. فالله تبارك وتعالى هو الذي سيحكم بين العباد فيما يختلفون فيه من الصغير والكبير. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، وهذا فيه تسليم أمر الله تبارك وتعالى، وكذلك في تحذير وإنذار للمشركين: اعلموا أن كل ما يختلف فيه العباد هذا حكمه إلى الله تبارك وتعالى، وأن الله هو الذي سيحكم فيه
سبحانه وتعالى، فانظروا الأمر وتدبروه. ثم قال جل وعلا: ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. ثم أخبر سبحانه وتعالى أن الحكم له فيما يختلف فيه العباد، بين العقوبة الشديدة التي ستنتظر من خالف أمر الله تبارك وتعالى ومن أشرك بالله تبارك وتعالى. وبين الله هذه العقوبة الشديدة بهذه الصورة من صور من الصور الفظيعة، صورة أن هذا الكافر الذي سيرى العذاب يوم القيامة، عذابه يوم القيامة، لو أنه يملك كل ما في الأرض الواحد وحده، ومثله كذلك يملكه واحد، وأوقف أمام هذا العذاب وقيل له: ما رأيك؟ لو هذا الآن أنت تملك، لو أنك تملك الأرض كلها وما فيها ومثلها معها من خيراتها، من ذهبها وخيراتها، وطلب منك أن تقدمه لتفتدي به من العذاب، تفعل؟ فيتمنى هذا، يقول: لي والله أفعل. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه، يعني لكل واحد منهم هذا، كل الذي في الأرض ومثل ما في الأرض كذلك معه، لافتدوا به. يعني ولو طبعا هذا حرف امتناع لو كان يعني هذا موجودا لا ديت، ولن يكون يعني لن يقبل الله تبارك وتعالى منهم فدية لو كانت هذه موجودة وقدمت لهم، فإن الله تبارك وتعالى لا يقبل منهم فدية للخروج من النار. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة، ومن سوء العذاب لأن العذاب سيكون في غاية السوء. أولا أصل هذا العذاب وهو العذاب بالنار، وهذا أسوأ شيء، لا أشد إيلاما عياذا بالله تبارك وتعالى من عذاب النار. فكيف إذا كانت هذه النار هي تفضل نار الدنيا التي يتعرف عليها الناس في الدنيا ب70 مرة، أكبر منها 70 مرة في حرها، يقول كل مرة مثل حر يعني نار الدنيا عياذا بالله. ثم ما في هذه النار بعد ذلك لا يكتفى بهذا بأنه فقط في النار، بل يعذب بشراب وبطعام كله فيه أنواع من العذاب. شراب من حرارته لو قدمه يهري وجهه، تشوي الوجوه، ويستغيث يغاث بماء كالمهل يشوي الوجوه، ثم يشربه ويتغصصه ويقطع أمعاءه. ثم بالزقوم الذي وهو ثمار أشجار تنبت في النار فتقطع أمعاءه كذلك. والنبي يقول: يا أيها الناس اتقوا الله، لو أن قطرة من الزقوم قطرت على أهل الأرض لأفسدت على الناس معايشهم، فكيف بمن هي طعامه وشرابه. ثم الضرب بمقامع الحديد، كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. ثم بالإهانات والإهانات والإهانات النفسية، عذاب من كل مكان. فلما يرى سوء هذا العذاب ويرى جهنم على هذا النحو ويرى هذا السجن هذا النحو وأنه واقع وأنها مقفلة على هذا النحو، لو كان يملك كل شيء، لو يملك الدنيا بما فيها وزيادة عنها، وطلب منه أن يفتدي أن يدفع هذا يعني ليفتدي به لفعل، ولكن ستمتنع هذه الفدية ويمتنع قبولها، فالأمران ممتنعان.
فلو أن له هذا وهذا ليس له، ويدفعه ليفتدي فلا يقبل كذلك. فهذا ممتنع وهذا ممتنع، والله تبارك وتعالى لا يقبل منه فدية ولو كان له هذا. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة. ثم قال جل وعلا: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. بدا لهم، ظهر لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. يحتسبون يظنون. شنو هذا؟ ما هذا الذي كانت ظنونهم في الله تبارك وتعالى غير هذا تماما. فظن الكافر إن ما في حساب. بعض الكفار قد ظنوا أنه لا عقوبة ولا حساب ولا قيام من هذا، فإذا به يقوم ويجد الأمر الدنيا تغيرت، كل الأمر تغير. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. ثم يأتي عريان يساق هذا ويقول له: هذا عذابك، هذا مكانك. شوف الهول والسلطان، وين آلهتي، وين جماعتي، وين أنصاري، وين أهلي، وين؟ فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. وين الآلهة اللي عبدناها؟ يجد أن الآلهة، يقول هذه الآلهة عبارة عن يعني حجر حقير يلقى هو وهو في النار. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. كانوا ناس معظمين وكبراء وكذا، فراعنة ولهم الجاه والمكانة و يجد أنه حقير صغير مثله يساق على قدميه معه إلى النار، ويسب بعضهم بعض. يرى هذا الهول، كما قال جل وعلا: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يظهر لهؤلاء ما لم يكونوا يتوقعونه ولا يحتسبونه ولا عملوا لحساب بتاتا. كذلك كثير من الناس كانوا يظنون أن هذا الرب يعني أنه إن كان ولا بد ستكون يوم قيامة كذلك سيكرمهم مثل ما أكرمهم في الدنيا سيكرمهم في الآخرة وسيجون الأمر هذا. ثم يجد بعد ذلك أنه لا، قد جاء ربه مجرما وقد جاءه بالكفر، وأن الذي يأتي ربه بالكفر الله تبارك وتعالى عزيز وذو انتقام وسيحاسبه على ذنبه، وأن الأمر على، فالأمر خلاص غير تلك الظنون التي ما الأمر ليس كما ظنه في الله تبارك وتعالى، وأن الله آخذه ومعذبه وآخذه بذنبه الذي أذنب. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. كل الذي ظنوه في الله تبارك وتعالى من هذه الظنون السيئة وجدوا أن الأمر بخلافها تماما، وأنه ليس الرب الذي تخيلوه وتصوروه يعني هو الرب الآن الذي شاهدوا عظمته وكبرياءه سبحانه وتعالى وشاهدوا عقوبته على هذا النحو، فرأوا الأمر مختلف تماما. وهذه يدخل فيها كذلك كل من كان له ظن سيء بالله تبارك وتعالى، وإن كان يؤمن بالآخرة وإن كان من أهل الإيمان، لكنه إن كان مستهينا بأمر الله تبارك وتعالى كان فيه استهانة، كان فيه استخفاف بالذنب، ثم بعد ذلك إذا أخذ بالذنب وعوقب به يجد الأمر ما كان على هذا، كالذي كان يترك الزكاة يعني تكاسلا عنها، يترك هذا الأمر، يترك أمور من هذه الأمور، ثم إذا به يحاسب. اللي كان ما بيؤدي الزكاة يجد أنه سيحاسب عليها 50,000 سنة في عذابها، كما قال النبي: ما من صاحب ذهب وفضة لا يؤدي زكاتهما إلا صفحت له يوم القيامة صفائح يحمى عليها في نار جهنم ثم يكوى بها جبينه وجنباه وظهره في يوم كان مقداره 50,000 سنة ثم يرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. فهذا أيضا الذي استهان بهذا الأمر، شو الزكاة، مؤمن على خير يروح
فهذا يظهر له من الله تبارك وتعالى ما لم يكن يحتسبه، ما كان يحتسب هذا، وأن الله تبارك وتعالى سيعاقبه على ترك هذه الفريضة بهذه العقوبة الطويلة وهذه العقوبة الشديدة 50,000 سنة، وهو يعذب بكنزه بذهبه وفضته، أو 50,000 سنة وهو يلقى تحت أرجل وأقدام إبله تطأه بأخفافها وتعضه بأنيابها، وأنه يستمر على هذا الحال 50,000 سنة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وما من صاحب إبل لا يؤدي زكاتها إلا بطح لها يوم القيامة بقاع قرقر، ثم يؤتى بها أوفر ما كانت، يؤتى بإبله أوفر ما كانت 2000 3 50,000 30,000 40 أكثر أقل جاي. الرسول يقول: لا يترك منها فصيل. الفصيل من الإبل ما يترك، يجي تطأه بأخافها، ده إبل نفسها، هي نفسها التي كانت في الدنيا، وتعضه بأنيابها، كلما مر عليه أخراها رد عليه أولاها، وتظل حلقة مستمرة، كل فصيل يجي يطيس بطنه، يدعس ببطن صاحبه في يوم كان مقداره 50,000 سنة، ثم يرى سبيله هذا إما إلى الجنة وإما إلى النار. فهذا ما احتسب هذا ولا ظن هذا الأمر، ما ظن إن الأمر حيكون على هذا النحو، وإن العقوبة ستكون على هذا وبهذه الشدة. كان يظن إنها يعني مسألة ما في عقوبة على هذا، وأنا رجل مسلم وأنا، لكن لما يرى أن الله تبارك وتعالى يعاقبه على يعني هذه المعصية، هذه العقوبة العظيمة، خلاص. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. كل من ظن بالله تبارك وتعالى ظن سوء، وأنه لا يعني يؤاخذ بذنب، وعلم لم يأخذ كلام الله تبارك وتعالى على محمل الجد، ولم يؤدي يعني حق الله تبارك وتعالى وينتبه للمعصية، فإذا عوقب بهذه المعصية يرى أن الأمر على خلاف ما كان يتوقعه تماما. يخبر النبي في يعني صاحب المال، يقول بأن ماله، النبي أعطى صورة صلوات الله والسلام عليه، يقول: يتمثل له ماله ثعبان يركض وراه وينادي يقول له: تعال خذ مالك عندي، يفتح له فمه، يعني هذا الثعبان، ويرى ماله الذي كان هو في الدنيا نفسه هو المال الموجود، يهرب منه، يقول له: لا أدعك حتى تأتي تأخذ. فإذا رجع إليه وقال يعني لا يرى أن خلاصه من هذا الثعبان الذي يلاحقه في المحشر إلا أن يأخذ ماله، خلاص يقول له: خذ مالك مني. فإذا جاء إليه ليضع يده فيه علشان يخرج أمواله التي هو يظن أن أمواله يتخلص من هذه، فيلقي، فيأخذ بالهزيمتين، يقول له: أنا مالك، أنا كنزك، ويظل ملازم على هذا النحو عياذا بالله. فهذا هذا من أهل الإيمان، هذا من أهل الإيمان من عصاة المؤمنين، عندما يرى العقوبة والعذاب على هذا النحو كذلك. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون، وبدا لهم سيئات ما كسبوا، وبدا لهم ظهر لهم سيئات ما كسبوا. جزاء هذه السيئات، جزاء الذي كسبوه، سيئاتها جزاؤها عقوباتها عند الله تبارك وتعالى بالذي كسبوه في الدنيا من هذا الكسب الخبيث. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. حاط بهم وأهلكهم ما كانوا به يستهزئون. كانوا يستهزئون بهذه العقوبة، يستهزئون بيوم القيامة، يستهزئون بالنبي محمد صلوات الله وسلامه، يستهزئون بكل ما ذكروا به، يعني أخذوه على محمل السخرية والاستهزاء. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ثم قال جل وعلا: فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
هذا كذلك تصوير من الله تبارك وتعالى لحال هذا الإنسان الكافر اللي هو لا ثبات له، يعني لا على طاعة يثبت عليها فيشكر الله تبارك وتعالى، ولا على ضر فيصبر، لا، بل إذا مس الإنسان ضر، الله يقول إذا مس الإنسان ضر دعانا، لجأ إلى الله تبارك وتعالى وبدأ يدعو ويوجه دعاه إلى الرب سبحانه وتعالى. ثم إذا خولناه نعمة منا، خولناه تخويله يعني أعطيناه وجعلنا هذه في مكنته وفي تصرفه نعمة من الله تبارك وتعالى، قال إنما أوتيته على علم. إنما أوتيت هذا الذي أوتيته على علم، إما على علم عندي، فأنا هذا المال كسبته بعلمي يعني بعلمي بطرق الكسب فينسب الأمر إلى نفسه سبحانه وتعالى ولا ينسب أن هذا له، أو على علم من الله تبارك وتعالى بأني جدير بهذا، أني جدير بهذا الذي أعطاني الله تبارك وتعالى، أنا جدير به فلذلك أعطاني ما أعطاني. وهو في كلا الحالين هذا وهذا كافر بالله تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى لا يعطي العبد عن جدار إنما بفضله وإحسانه وإنعامه سبحانه وتعالى. في كل الأمور الله يعطي من يعطي سبحانه وتعالى من عباده، منا منه سبحانه وتعالى وفضل وإحسان منه سبحانه وتعالى، وابتلاء منه ليصبر ليشكر الله تبارك وتعالى على هذه النعمة أم يجحدها ويكفرها، وهذا جاحدها، فهو يرى أن النعمة هي جديرة به وأنه يعني هذا حق على الله أن يعطيها، أو إن هذا إنما نسي الله تبارك وتعالى، وأن هذا الذي ناله في هذه الدنيا إنما ناله بكسبه وعرقه وجدارته وعلمه. قال إنما أوتيت على علم. قال جل وعلا بل هي فتنة، يعني أن الله تبارك وتعالى عندما ينعم على عبده سبحانه وتعالى إنما يختبره ويبتليه، فإن كان من أهل الصلاح والإيمان فإنه ينسب ما يعني آتاه الله تبارك وتعالى إلى الله تبارك وتعالى، وعلم أن هذا فضل الله وإحسانه سبحانه وتعالى. والكافر يظهر كفره بهذا فينسب الفضل إلى نفسه. بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون، ولكن أكثر الناس لا يعلمون، والأقلون هم أهل الإيمان الذين يعلمون يعني حقيقة عطية الرب تبارك وتعالى وإنعامه أنها كلها اختبار وابتلاء سبحانه وتعالى. كما قال العبد الصالح لما رأى ما مكنه الله تبارك وتعالى فيه من هذا التمكين، رأى عرش بلقيس عنده في لمح البصر، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون، قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. قد قالها نفس المقالة، إن احنا جديرون بما نحن فيه، فإن تصبهم حسنة يقول لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. وقال قارون إنما أوتيته على علم عندي. كل الذين يعني أنعم الله تبارك وتعالى عليهم من الكفار بالنعم الدنيا السابق ظنوا أن هذا حظهم ونصيبهم وأنهم جديرون بها، لكن فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. ما الذي أغنى، ما الذي أفادهم ونفعهم؟ هذا الذي كسبوه من الشر. نزلت عليهم عقوبة الرب تبارك وتعالى، قال جل وعلا فأصابهم سيئات ما كسبوا، سيئات عملهم الخبيث الذي كسبوه أصابتهم. ثم قال جل وعلا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. نقف عند هذا ولنا عودة إليه إن شاء الله، ونصلي ونسلم على عبد الله ورسوله محمد سيد الأولين والآخرين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.